رحمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العفو اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل المقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تعوز الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أبدا وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفع بك إلى نفسك واسألك بجودك التمكين من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متضرر خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بحسنك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم واسألك سؤال ما استبدلت أتفاقته ونزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانه وعلى مكانه وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجريت قدرك ولا يمكن ضراري من حكومتك اللهم لا أجد لذنوب غافرا ولا لقضائه شاكرا ولا لشيء من عمل قبيح الأحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجردت بجهلي وسكنت قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم
مولاي كم من قبيحة سترتها وكم من فاتح من البلاء أقلته وكم من عثرة روقيتها وكم من مكروه دمرته وكم من ثناء جميل لست أهله نشرته اللهم أغنى بلائي وأغرق لي سوء حالي وقصرت بأعمالي وقعدت بأغلالي وحبسني عن نفع ما عدام لي وحبسني عن نفع عدامني وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي باجتنايتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك لا يحجب عنك دعائي سبحانني ودعائي ولا تغرحني بك بما اطلعت علي من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام وطريق وجاهليتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي